الله أكبر. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والنار الحق والجنة الحق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم مهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من وليت ولا يعز من أعديت، تباركت ربنا وتعاليت، ونستغفرك ونتوب إليك، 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 ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي وللوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. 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 اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا
طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين. اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة أعين وما تخفي الصدور. اللهم ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك. اللهم ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آتنا خير الدنيا وخير يوم الآخرة، واصرف عنا شر الدنيا وشر يوم الآخرة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. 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 اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا. اللهم ربنا تقبل صيامنا، ربنا تقبل قيامنا، ربنا تقبل ركوعنا، ربنا تقبل سجودنا، ربنا تقبل سجودنا، ربنا تقبل تلاوتنا، ربنا تقبل تلاوتنا. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك تقول يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. اللهم إن
إنك تقول يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك تقول هل من سائل فأوتي له هل من مستغفر فاستغفر له اللهم إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم انصر للمجاهدين في سبيلك في كل مقام اللهم انصر للمجاهدين في سبيلك في كل مقام اللهم انصرهم في فلسطين اللهم انصرهم في فلسطين اللهم انصرهم في أفغان اللهم انصرهم في أفغان اللهم انصرهم في باكستان اللهم انصرهم في جمو وكشمير اللهم انصرهم في جمو وكشمير اللهم انصرهم في جمو وكشمير اللهم انصرهم في كل مكان يا خير الناصرين اللهم انصرهم يا خير الناصرين اللهم انصرهم يا خير الناصرين اللهم احفظهم يا خير الحافظين اللهم احفظهم يا خير الحافظين اللهم اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ونعيما مقيما وجنة الفردوس اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشى اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشى ومن علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب له اللهم إنا نعوذ بك من دعوة لا يستجاب له اللهم إنا نعوذ بك من دعوة لا يستجاب له وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله